كاينين بلايص كتشوفها في الصور وكتقول مستحيل تكون هكا في الحقيقة، ولكن بوكيت لا، بوكيت في الحقيقة أحسن من الخيال. منين حطيت رجلي في الميناء حسيت براسي كنودع stress، صداع الراس وهم الدنيا. أول جزيرة وصلتها كانت فعلا خيالية، ما صافي بحال الكريستال ورملة بيضاء كتغريك تمشي عليها حافي. المناظر كتحبس النفس والألوان بحال شي لوحة ربانية. الناس هنا قلبهم كبير، كيعطيوك طاقة بلا ما يهضروا. ضحكت معاهم وكل ضحكة حسيت فيها أنني رجعت كنعيش بصح. وكل جزيرة كنزل فيها كنتفاجئ بجمال آخر، برائحة أخرى، بنكهات عمرني ما ذقتها. بوكيت ماشي غير وجهة سفر، بوكيت راها لمة ديال المشاعر، ديال السلام، ديال البساطة. وصدقني وحتى أنا خليت جزء من قلبي في هاد الجزر، وإلا ما رجعتش ليها راه غادي تبقى ديما ساكنة فيها. Alright guys. حنا دابا ان شاء الله في Luca, want to start taking pictures? تايلاند في بوكيت. غادي ان شاء الله الرحلة ديال في في Island. تما كاين غادي نزور واحد 3 ولا 4 ديال الجزر. الجو اليوم ما نقولش لكم كي داير، روعه روعه. تلاقيت مع الاخوان هنايا في العرب. اهلا وسهلا حبيبي، الله يخليك. فرصة سعيدة تعرفنا عليك. تسلم حبيبي من السعودية، والاخ كمال من السعودية. اهلا، حياك الله. تسلم. الله يسعدك. ان شاء الله تكون رحله الله يخليك. ممتعة ان شاء الله. ان شاء الله حتكون ممتعة. حنا دابا وصلنا لمايا بيتش. هذه الجزيرة ما عرفتش فيها اللي تسمى بيتش، كانت لانه هاد تقريبا 9 شهور وقفوها، ما بقاش كيوقفوا فيها، ما عرفتش شي حاجة وقعت فيها، ما عرفتش شنو هي بالضبط. شي سبحان الله العظيم، شي جار كيفاش خرج من تحت الصخر. But the people like to call Viking because easy to remember. Yeah. And the second name now we call the bird nest here. Yeah, because that means it's a wonder bird. Yeah. The wonder bird, everyone lives the bird. حقيقة جمال So خلابة right يعني. now we just wait طبيعة for سبحان الله. People stay inside everyone. Yeah. They collect the bird nest to the factory for make the bird nest product to send to us. باش كنا في اندونيسيا كان الماء ازرق، هنا الماء خضر. الباطوات هادو بحال ديال فينيسيا، قال لك الا بغيتيهم كتكريهم ب 2500 باط الجولة، يعني 30 اورو ولا تقريبا كيضرب لك واحد 20 دقيقة. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، ولا اروع. سلم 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 على الشباب بالمغرب. الماء والخضره والوجه الحسن كلها اجتمعت فيه. والله والله الماء والخضره والوجه الحسن. هذا الماء. الوجه الحسن، الوجه الحسن. تسلم حبيبي والله. شوف سبحان الله، جمال رباني كي داير، جمال ولا اروع من هذا الشيء. شوف تبارك الله، الخضوره والمي، الدنيا زاهيه زاهيه زاهيه. كي جاتكم الدنيا؟ يلا سافروا. حنا جينا لجزيرة اخرى عاوتاني دابا. هذه بالنسبة لل snorkeling، الغوص. وقال هذه اخر جزيره، صافي جابونا ليها، وتما كنا غادي نمشيو. ما عرفوش يرتبوها مزيان ولا ما على بالهمش بعباد الله ولا ما فهمتش، ماشي هذاك الشيء اللي كنت متوقعه بصراحه. ناس اخرين دوزوا رحلات اخرين، جزر اخرى، كانت شي حاجة اروع من هكا. ما هذه ماشي شي حاجه، الطبيعة والجمال والبحر شي حاجة ولا في الخيال. هذه غير الجنة ديال الارض، ما الله الجنة ديال السماء كي دايره، ولكن التنظيم ماشي زوين. حنا دابا جينا وقفنا في جزيرة ديال بيبي لاند وحده اخرى. تاعنا تمام. حنا جينا دابا باش نتغداو على المطعم اللي جينا ناكلو فيه. المطعم وين ذا؟ بالرياض؟ نبلش من هناك يمكن. يلا حنا دابا غادي ندورو واحد الدور على البيفيه، نشوفوا كيفاش داير، واش كاين شي ما يتكال ولا غير كيضحكوا علينا. بغينا قضية مزوهره، الماكلة مع البحر. إيه. غادي البحر كيجوع اليوم، واقيلا غادي نطلعوا بهاد الشي عمين. نشوفوا البيفيات شنو فيهم بعدا، الحلال من الخراب، عاد نشوفوا الباقي. هنايا شنو كاين؟ ناخذ شوية ديال البصله بعدا. لا هذه ماشي بصله، هذه شنو هذه؟ tagliatelle. صحابها بصله، الشكل ديال بصله ولكن tagliatelle. هذا ال seafood خوي دماغ، غناخذوا غير الحيمات، بعدنا ما نديروا بالمريقات. معنا شباب اليوم والله كانت معاهم الطلعة، يعني والله ولا احلى. احنا دابا الشباب كنتغداو بالعافية. هذا المصور اللي كان معايا، الف عافية شباب. راه ندوقوا دابا هادشي، شوفوا كيفاش داير، واش كاين شي بنه ولا ما كاين والو. شو هذا رمضان؟ ما بس يا عيال. بس ماي، بس ماي، بس ماي. العصير في القارب. ندوقوا قليه الكبيرة. سمي ابوي، سمي غالي. لا لا. صراحة الماكلة عندهم هنا احسن، هذاك اللي كنا مشينا قلت لك الجزيرة كنا ديال اندونيسيا، الماكلة عندهم هنا احسن بزاف، زعما كاين ما يتقال par rapport ديال اندونيسيا كانت شوية ناقصه. الحمد لله تغدينا، ما كذبش عليكم الغدا كان معتبر بنين زوين، كل اللي بغيتي بوفيه الاشكال والانواع. هما الشباب معنا. نمشيو دابا ان شاء الله نضربوا دوره في الجزيرة نكتشفوها كي دايرة. شو القهوة فين جات؟ بين هذا الجبل هذا وهاد المية هادي. والله العظيم على الحياة. هاد الرحلة هادي ديال فيفي ايلاند كما قلت لكم كدوز ثلاثة د الجزر، يعني فيها كيجيبوك من l'hôtel بالطوموبيل حتى لحدا الجزيرة. الجزيرة كتهزك bateau كدور بك الجزر كاملين اللي كاينين، وداخل فيها الغداء وداخل فيها المناضه اللي كتكون جاية في الطريق، كيعطوك مثلا سناك، كيعطوك المناضه، كيعطوك الماء، كيعطوك باش تلهى بما وصل وقت الغداء. وهذا الشيء كامل ب 1650 بات، يعني تقريبا واحد 30 اورو، 45 اورو تقريبا. الشباب معنا اللي كنا دوزنا معاهم، قدموا حالكم يسلوكم بعدين. أنا عبد العزيز الدوسري من السعودية. تشرف لي عبد العزيز. الشرف لي. خليفة الغافري من سلطنة عمان. الاخر اعتذر ما عندوش مع الكاميرا. هي هذه الجزيرة كي دايرة، زعما بصراحة الرملة بيضاء، المية صافية. ما كما نقول واحد ما يسخاش يخرج من هنا كاع، والله القسم ما يسخاش، ما يسخاش. شوف شوف شوف، شوف. الناس اللي باغا تشمش، اللي باغا تعوم. نخليكم شوية تشوفوا معايا هاد الطبيعة هادو، تشوفوا معايا هاد الديكورات كي دايرين. تعرفتي علاش هاد الايامات كلها كانت، يعني تقريبا هذه يومين اللي خرجت الشميشه. شوف شحال البشر تبارك الله جا، شوف شوف. و déjà كان هنا فيضان ديك الايامات فاش كانت الشتا بزاف، كان عنده فيضان هنا فيها حده هنا. شوف شحال البطويه جاية. شوف هي هذه الجزيره، كاينه لوه دالوم باي وكاينه تون ساي باي. هذه من الشمال والجنوب ديال الجزيره. كبيرة صراحه، جزيرة كبيرة فيها كل شيء، فيها لوطيلات، فيها الريستورات، فيها المحلات ديال البيع والشراء، فيها اي حاجة تبغيها. يعني كانك جالس في مدينه، ماشي زعما جزيرة صغيره، يعني جزيرة كبيرة ولكن كتحمق. بالنسبة للناس اللي كيقول زعما ما كاينش الماكلة حلال هنا في تايلاند، ما موجودة غير هي فين ما الدور كاينين المحلات حتى في الجزر. كاين مثلا ديك الكراس اللي كيدير street food، حتى هما الحلال موجود، موجود الحلال موجود، موجود على الانواع، بالحوت، بالدجاج، باللحم، باي حاجة بغيتي. المحلات اللي كاينين هنايا في جزيرة فيفي، شوف كل على طول البحر، كل محلات تجارية كيبيعوا كل شيء، كل شيء من الحوايج، من كل شيء اللي كيجي على بالك كاين. الجزيرة بصراحة يعني الا جيتي ليها احسن حاجه، مثلا الا كنتي مثلا شهر العسل زوينه، ما تكونش فيها 3 ايام، 4 ايام بالكثير كاع. هذا زعما هذا ماشي بحال بوكيت، يعني ما تسخاش بها واخا تجلس فيها اللي جلستي. زوينة هنا الجزيره، ما تقدرش تفوتها طول وقت طويل حقاش كتمل. جمال جمال جمال. سي عندنا واحد العمق، واحد المية. جزيرة سميتها كايا باي، هي آخر جزيرة، الجزيرة الرابعة، آخر جزيرة. كتجي هنا كيعطوك المناظر، كيعطوك الدلاح، كيعطوك الأناناس مقطع فابور مزيان. باردة ومبرده، حلوة ولذيذه. بدات كتغيم شويه، حيت اصلا غدا ان شاء الله تكون الشتا. يعني اليوم هو اللي كما قلت لكم يومين اللي داز زوينه. كان هنا ما بعدا نقي، ماشي بحال دوك الجزر الاخرين كان فيهم الماء موسخ واخا زرق وزوين وداك الشيء. هنا الماء نقي بعدا والماء دافي. ناخذ شي طرف ديال الدلاح يكون بارد نبردو به. الله الله العظيم، واحد الجو عالمي 100%. هاد البوفيه اللي دايرين لنا. ธรรมดาใช้ไม่ผัดหมดรั่วมาผัดงามตรงนี้ฝอยอะไรแบบนี้นะเครื่องนี้ก็มาหลอดใจอ่ะใจอ่ะจังหวะนี่ก็นี่ก็อีกคนนึงอันนี้ كاين هنا les activités الا بغيتي banana ولا jet ski. الا كان jet ski ما تخرجش تثق فيهم، حيت ما خديتهمش من عند l'agence ولا l'hôtel اللي جالس فيه، هذوك كيكونوا ضاربينهم وحاكينهم صابغينهم، دايرين لهم بالرمله والصباغه. ها كتدخل داخل كتجي كطير الصباغه، كيقول لك هرستيها. شو الجزيرة باديه من هنا وكدور هنايا ودايره لهيه وجاي عاوتاني هاد الجهة هكايا، شتيها بحال هكا جايه. يعني هذاك هو القنت ديالها. الا قطعتيها بالعرض ما كايناش حتى 29 متر، كتخرج في الجهة الاخرى ديال الجزيره. هنا قهوة شتم دايرين فيها موسيقى ودايرين فيها l'animation. هاد الجزيرة هادي غادي نجلسوا فيها ساعه. الجزيرة ديال فيفي اللي كنا فيها قبيلة جلسنا فيها تقريبا ساعة اللي تغدينا فيها، فهمتي. هنايا كتجلس ساعة كتعوم الا بغيتي، كترتاح شويه، ومن بعد غادي ندخلوا بحالنا للبوكيت. Voilà كما دايرينها، الديكور ديالها زوين. شوف الصخرة اللي لهيه على هاد الحجر ماضي عندهم هنا. شوف واحد الصخرة اللي هي كي دايره، شحال واعره. لكن بصراحة الحياة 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 زعما روعه روعه روعه. الواحد كيحس براسو يعني كيرجع l'énergie، كيحيد stress ديال الحياه، كيحيد كلشي. هذاك هو القنت ديال الجزيره، تما كتسالي. Hello، تما الجزيرة كتسالي وكتجيب الدور البلاصة اللي حنا نزلنا فيها. دابا حنا نزلنا في هذيك البلاصة اللي لهيه، وكاين هاد البلاصة اللي كيجيو كيجلسوا فيها عاوتاني باطوات اخرين.